والتين والزيتون وطور وهذا البلد الأمين لقد أتاني تكون جملنا والبسالي إلا لمن جوات والله ولم قيم والمولى الله أكبر. والتين والزيتون والزيتون وطور سينين وهذا البلد أمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين.